هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. كتاب الله يهذبنا العمل به. كتاب الله يهذبنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هو معجزة الله الكبرى، عن سر الكون يحدثنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هو معجزة الله الكبرى، عن سر الكون يحدثنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. فلنعمل نحن بمنهجه، هيا يا رب هلم بنا. فلنعمل نحن بمنهجه، هيا يا رب هلم بنا. هذا القرآن قد من الله علينا، إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء إلينا، فتهادى الكون وأنشد. قد من الله علينا، إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء إلينا، فتهادى الكون وأنشد. أحمد قد جلب البشرى، قد ملأ الدنيا خيرا. أحمد قد جلب البشرى، قد ملأ الدنيا خيرا. صوما وصلاة ذكرا، خيرا دوما يتجدد. صوما وصلاة ذكرا، خيرا دوما يتجدد. قد من الله علينا، إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء إلينا، فتهادى الكون وأنشد. قد من الله علينا، إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء إلينا، فتهادى الكون وأنشد. شمسا للكون أضاء، عبقا عما الأرجاء. شمسا للكون أضاء، عبقا عما الأرجاء. أملا صدقا وصفاء، والحق أتى بمحمد. أملا صدقا وصفاء، والحق أتى بمحمد. قد من الله علينا، قد من الله علينا، قد من الله علينا، إذ بعث الهادي
أحمد بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد. قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد. طه ذكرك قد زانا يرفع للعدل أذانا. طه ذكرك قد زانا يرفع للعدل أذانا. طه بالنور أتانا والكون لطه أنشد. طه بالنور أتانا والكون لطه أنشد. قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد. قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد. إنا للدين جنود ترفع للدين بنود. إنا للدين جنود ترفع للدين بنود. عن دين الله نذود وبدين الله سنسعد. عن دين الله نذود وبدين الله سنسعد. قد من الله علينا قد من الله علينا قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد. قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه يهذبنا. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا العمل به. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هو معجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هو معجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. فلنعمل نحن بمنهجه. هيا يا عرب هلم بنا.
نعمل نحن بمنهجه. هيا يا رب هلم بنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. رسول الله معلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة. تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة. تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد. سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد. ينير الكون بالحمد فآمنا وأسلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة. تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة. تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله يهدينا إلى أسمى أمانينا. كتاب الله يهدينا إلى أسمى أمانينا. دعونا الله يجينا فمنه الفضل والمنة. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة. تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة. تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. وهذا الكون ساحتنا لتحيا فيه أمتنا. وهذا الكون ساحتنا لتحيا فيه أمتنا. ملأناه محبتنا فقدنا الناس والكون. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة. تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة. تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. وإن نحيا فمحيانا بقلب زاد إيمانا. وإن نحيا فمحيانا بقلب زاد إيمانا. وإن متنا ستلقانا إلى العلياء في الجنة. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة. تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة. تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد. بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد. قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد. بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد. أحمد قد جلب البشرى قد ملأ الدنيا خيرا. أحمد قد جلب البشرى قد ملأ الدنيا خيرا. صوما وصلاة ذكرا خيرا دوما يتجدد. صوما وصلاة ذكرا خيرا دوما يتجدد. قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد. بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد. قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد. بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد. شمسا للكون أضاء عبقا عم الأرجاء. شمسا للكون
أحمد بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد. قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد. طه ذكرك قد زانا يرفع للعدل أذانا. طه ذكرك قد زانا يرفع للعدل أذانا. طه بالنور أتانا والكون